حاجة مبدله فيك، شو عملتي انا؟ حوايجبي. تخدم انت؟ شنو هو نخدم؟ نخدم انا. تخدم؟ نخدم. بالرسمي؟ ولا نخدم، مش في بالك قاعدة. technicien في شنو معناها technicien؟ تقني يعني تقني. انت OK، technicien معناها تصلح الضوء. نكبس بولونات. عندك جراج توا؟ شنو تيك توك ما خليكش تبطل الخدمة؟ ما نجمش نبطل الخدمة في التيك توك، خاطر التيك توك ماهوش مورد رزق بالنسبة لي انا. اما انت تسهر المساعة وتفيق وقت الصباح؟ نسهر نص الليل، نسكر نص الليل خاطر الصباح نخدم. وقت تفيق؟ نفيق 7، 6:30 ساعات. يا خي ما شاء الله، وقت ترقد؟ نرقد ما ساعة ونص ما ساعتين. برجلين معايا الخدمة، فاهم؟ أما أنا عندي des tâches sensibles، فهمت؟ يلزمني ساعات تفرض علي الخدمة إني نقعد، مش الإنسان يفرض علي الخدمة، تفرض علي إني نقعد، من غيري أنا تصير مشكلة. ما يا سيدك technicien وفزيت، مانيش مصدقة. علاش ماكش مصدقة؟ نجبد لك les fiches de paie اللي عندي، معناها قداش من fiche de paie لمدة 3 سنين. مرسم الطفل جملة. مشيت نتفرج في بوليس. وحدك؟ وحدي. انت من الناس اللي تقعد تعمل قهوة وحدك؟ اي والله، قبل ريتها قبل لي نهبط لوسط البلاد، معناها وحدي نهبط باش نعمل قهوة في وسط البلاد وحدي، وحدي كي قاعد وحدي نعمل في قهوة. كنت نحس روحي مهبول، بعد بالعكس نلقى روحي يعني من اكثر الناس وعيا، هو خاطر قعدت وحدي. والله الوحدة باهيه. وزاد لازمك تقعد مع ناس باش انت تعرف قيمة الوحدة. وكمل قرايتك ingénieur وفازيت. لا مش ingénieur، technicien supérieur. وعندك قداه في تيك توك تحل لايفات؟ لايفات 3 شهور، فيديوهات عام. اما في بالي stream الاولاد الكل بخليين هكا يحلوا في ال live ويرقدوا بعد. لا هذوك اللي يتكا وياكل الشيبس والبرجر والواعد، انا لا. قلت لك يا سيدي نتقابلوا 8:30. 8:30؟ انت ماك تحل 8. خليها 9، خليها 9. 9 نتقابلوا 9 جولتين. عاولي عندك اعاده. 9 جولتين غدوه 9 جولتين.